الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم أنصر قواتنا المسلحة، اللهم أنصر قواتنا المسلحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلنا الطيبين في كل مكان، كيفكم؟ إن شاء الله كويسين. أول حاجة أنا عندي رسالة مهمة جدا جدا لجيشنا، وبصراحة كده أهلنا الطيبين نحن والله مقدرين تعبكم ومقدرين مجهودكم ومقدرين كل حاجة فيكم ومقدرين زعلكم، لكن في حاجة في بعض الجياشة ارتكبوها، والحاجة دي زي ما بيقولوا غلط كبير جدا جدا. يا ريت يا ريت يا ريت يا ريت يا جياشة، يا ريت الناس ما تسب الدين، يا ريت يا ريت أو تتلفظ بألفاظ ما ياها. إذا مسكتوا أسير أو أي خاين أو أي عميل هللوا وكبروا وبس، وربنا ينصركم ويثبت أقدامكم، ومنصورين ومنصورين بإذن الله تعالى. وجيشنا جوجو، وجيشنا قدام قدام قدام. أنا قلت لكم النصيحة دي علشان انتم معرضين للموت في تحت أي لحظة، وإحنا دايرين سوء خاتمتكم تكون عاطرة. سلام.